في فترة السنوات الخوالي وبعد انتهاء حقبة الجيل الذهبي كان نص ملعب الأهلي بيمر بواحدة من أسوأ المراحل في تاريخه لحد ما انضم للأهلي حمدي فتحي وأليو ديانج، فبدأ الأهلي يكون عنده الأساس اللي تقدر تبني عليه أي حاجة بعد كده. رحل حمدي فتحي عن النادي الأهلي وفضل ديانج اللي بشوفه إنه أفضل قاطع كرات داخل قارة أفريقيا، غير قدرته العظيمة على منح الفريق الزيادة العددية في منطقة المنافس وهو مستحوذ على الكورة. وده مش رأيي الشخصي، لأن من سنتين وصل العرض لديانج تخطى حاجز $8 مليون، في رقم مرعب في القاره الافريقيه والدوري المصري بالنسبه للاعب وسط. كمان مش من فرق الخليج او الصين اللي بيدفعوا فلوس كتير على الفاضي زي ما حصل مع ايفونا، لا ده فريق بيستهدف المواهب او لاعبين كبار بيمتلكوا جوده عاليه جدا زي جالاتاسراي التركي. الناس دي ما بتدفعش رقم زي ده الا انهم عارفين انه هيرجع عليهم اضعاف في الاخر، عشان بعد كده يمشي اعاره $350,000 فقط. قرار غريب جدا. الأهلي حقق إيجابيات عظيمة الفترة الأخيرة، تتويجات وسلسلة انتصارات متتالية في الدوري، ولكن أكبر سلبية وخدعة إن الانتصارات دي أدت إلى إيحاء إنك مش محتاج لاعب زي أليو ديانج، وده بالنسبة ليا إيحاء خادع جدا. الأهلي الموسم القادم هيلعب أصعب موسم في تاريخه، أول موسم هيجمع فيه الأهلي بين كأس العالم للأندية في أقوى نسخة ليها وبطولة الانتركونتيننتال والسوبر الأفرو آسيوي، مع البطولات بقى التقليدية زي دوري أبطال إفريقيا والدوري والكاس والسوبر المحلي، ده غير لو هتلعب بطولة السوبر ليج الأفريقي. فكل ده بقى محتاج انك ترفع جودة كفاءة الفريق في اغلب المراكز بصفقات هي الاقوى في تاريخه، بس كمان لاعب زي ديانج التفريط فيه هتدرك قيمته وسط قوة البطولات وجودة المنافسين دي، وقتها هتحس بخسارة انك فقدت لاعب زي أليو ديانج التنين المجنح بتاع النادي الاهلي. ايا كان بقى مصير أليو ديانج فهو من اكتر اللاعبين اللي استمتعت بيهم مع النادي الاهلي في المركز ده، وهفضل مقتنع انه لاعب كبير جدا وهتمنى ليه التوفيق مع الاهلي او حتى كمان خارج الاهلي، لانه لاعب كرة قدم محترف بكل معنى الكلمة. هو من وجهة نظري افضل لاعب بيجمع بين مركزين في نفس الماتش بدور مركب، يعني مفيش لاعب يقدر يقوم بدور لاعب الوسط اللي بيلعب مركز 6 ومركز 8 مع بعض. يعني ديانج تلاقيه بيفتك الكرة ويبدأ يتحرك بيها في الجزء الامامي، فجأة تلاقيه ضرب خطوط الخصم ونقل الاهلي للخط الامامي بالتحرك العظيم بين الخطوط. لاعب اشبه بالتكامل في نص الملعب، لاعب سريع جدا، يعني بص في الكرة دي تمركزه فين وتمركز لاعب الوداد فين اللي بيسبقه بمسافة كبيرة جدا، لكن ديانج انقض على الكرة وراح وصنع هدف بسرعته. كمان كان لاعب بيسدد بشكل مستمر وكان بيعمل خطورة مستمرة، اهم اهدافه من التسديد كان في مرمى الزمالك من تسديدة، وسجل كمان في بيراميدز وفك عقدة بيراميدز اللي من بعدها الاهلي رجع يكسب بيراميدز من تاني عادي جدا. اللاعب الوحيد اللي عنده قدرة رهيبة على افتكاك التكتلات الدفاعية في لحظة بسبب الانطلاقة اللي بيعملها من الخلف للأمام بدون أي مقدمات، وبيسجل واحدة من أجمل أهداف الدوري المصري في تاريخه، وعلى طريقة هدف ميسي الشهير والتعليق الأشهر أنكر ميسي. ديانج بقى في اللعبة دي بيقوم بيها أكتر من 4 أو 6 مرات في الماتش الواحد، وكان بينجح فيها بنسبة 90%. أما بقى على سبيل الأدوار الدفاعية فديانج اللاعب اللي لما تحطه لاعب رقم 8 وتكلفه بالضغط المتقدم هتلاقيه عامل بلوك خلف ثلاثي الهجوم بشكل قوي جدا، يكاد يكون أفضل لاعب في أفريقيا بيعمل الضغط ده. وظيفته إن هو يقطع الكرة قبل ما الهجمة ما تبدأ، عشان كده مستغرب التضحية بديانج، رغم إنه ولا لاعب في الأهلي موجودين حاليا يقدر يعوض الجزئية دي، ولا حتى أكرم ولا إمام مع احترامي ليهم كلهم. ديانج اكتر لاعب بيعمل اسكان للملعب وهو بيدافع وهو مش معاه الكوره، وده شيء عجيب جدا. يعني الطبيعي ان اللي بيعمل اسكان غالبا وانت مستحوذ على الكوره عشان تاخد قرار التمرير للامام او الاحتفاظ بالكوره، لكن ديانج في وضع الدفاع عارف هو متمركز فين وعارف مهاجمين الخصم واقفين فين، ومنها يقدر يضغط مباشر وياخد الكرة او يستنى شوية ويأخر نفسه ويرحل عشان يأخر قرار التمرير بالنسبة للاعب الخصم ويمنع الهجمة بسبب ذكائه في اتخاذ القرار. فبالنسبة لي تعتبر واحدة من أسوأ القرارات بالنسبة للنادي الأهلي في الفترة الأخيرة، لكن على أمل العودة بعد انتهاء الموسم، خصوصا أنه طالع موسم على سبيل الإعارة، وده بعد رفض النادي الأهلي وضع بند أحقية الشراء والاكتفاء بموسم إعارة للدوري السعودي. في النهاية نحب نقول لديانج سلام يا صاحبي، وبس كده. دي كانت حلقتنا عن أليو ديانج. ما تنساش لايك، شير، تشترك في القناة، تتابعني على الفيسبوك وتشترك في القناة على اليوتيوب، واشوفك في فيديو جديد. السلام عليكم.